ولا البرد. المهم انكم تلاقيتوا مع الناس اللي كتعرفوهم، والحمد لله الناس اللي عرضوا عليكم لبيتوا الدعوة ديالهم وجيتوا باش تحضروا لهذا الحفل ديال اطلاق الكتالوج ديال اوريفلام. عندنا واحد العطب تقني كيف ما شفتوا، ما كاينش ال data show، بالحق كاينين حنا غنقدموا لكم كل شيء. ماشي ضروري تصاور ولا ضروري تصاور؟ لا. شكون اللي ما عندوش كتالوج؟ اللي ما عندوش كتالوج، الناس اللي عرضوا عليه غادي يعطيوه الكتالوج باش يشوف الكتالوج، sinon غادي نعطيوكم العروض اللي كاينه. والمهم اننا نكونوا حاضرين معكم. بغاو يدخلوا في دبدبات الحياه، بغاو ينجحوا، بغاو يسافروا، بغاو يربحوا الفلوس، بغاو يحققوا الاحلام ديالهم، والحمد لله قدروا انهم يوصلوا لهذا الشيء هذا كامل. شكرا لكم بزاف على الاستماع، ونتمنى ان شاء الله نتلاقاو في واحد الجو احسن، ما يكونش سخون بزاف. علاش عيطوا لكم؟ اشنو هو السبب؟ وتعرفوا اشنو هو السر اللي مورا هذا العرض اللي عرضوا عليكم، وان شاء الله نتمنى من انكم تخرجوا من هنا وانتم تستافدوا منه. اول حاجة نقول لكم انه اوريفلام هي الشركة رقم واحد، شركة رقم واحد في المغرب في المجال ديال البيع الاجتماعي، المجال ديال البيع الاجتماعي. ثاني حاجه، اوريفلام هي شركة رقم واحد في المبيعات ديال les parfums، العطور، جميع انواع العطور. غيلقاو ان بزاف فيكم ممكن ما تعرفش اوريفلام، ولكن تعرف شي عطر ديالها، تيسمع Amber Elixir، Giordani. donc اوريفلام هي الشركة رقم واحد في بيع العطور هنا في المغرب. ثاني حاجة، معلومات عامه، ان اوريفلام عندها اكثر من 55 سنه، اكثر 55 سنة هي باش تاسست، اكثر من 55 سنه. وهنا في المغرب دابا كاينه 25 عام، 25 سنة من 1997. الفكرة كيفاش تاسست اوريفلام؟ كانوا جوج ديال الخوت، جوج العائلة ديال افجانيك، افجانيك هي الكنية ديالهم، افجانيك والصديق الثالث ليهم، صديقهم. الفكرة كانت عندهم انهم ياسسوا شركة اللي يكون les produits ديالها من الطبيعة السويديه، هي سويديه، وكذلك ان دوك المستخلصات ديال المكونات تاع les produits يكونوا. ولد الابن تاع لا فاطمة غاندي وهو سي عماد العراشي اللي غادي يتقدم معنا، غادي يجي في وسط بنياتو. فكيف قلت لكم في الاول انه اوريفلام راه ديال شركة اللي ديال الملكة، العائلة المالكة، فهي عائلة، والحمد لله. ها هو هذا مثال حي، سي عماد اللي هو حاليا هو مدير directeur في الشركة ديال اوريفلام، والام ديالو هي دابا حاليا senior manager، وان شاء الله نتمناو لها هي ولا توريا مستويات اعلى. وهذا المنصة ان شاء الله نتمنى انها تكون سهلة عليكم باش ان شاء الله تزيدوا تعطيو اكثر. غادي نعطي الكلمة لعماد ونشوف شنو غادي يقول في الحق. السلام عليكم. وعليكم السلام. كنشكركم بزاف على الحضور ديال ولاد موسى كاملين، كاع اللي جاو معايا، شكرا لكم بزاف. وتنشكر بنياتي المرضيات، الله يرضي عليهم، انا راضية عليكم وتنحبكم بزاف. شنو هي النصيحة اللي بغيتي لهم؟ قول لهم شنو هو الخير اللي بغيتي لهم؟ تبعوا المشوار ديال ماماهم. وتنشكر المهندس ديالنا اللي واخد بيديا ومراعيني وراعي بنياتي، صاحب التخطيط المهندس ديالنا، تنشكرو بزاف بزاف. وتنشكر الشركة حتى هي ربحنا معاها بزاف les cadeaux، بزاف بزاف ديال les cadeaux. وتنشكر كاع من نعطيو واحد الدعوة لهاد الناس اللي حاضرين معاك اليوم، جايين معاك من ولاد موسى، شنو تقول لهم اليوم؟ شنو خاصهم يديروا؟ خاصهم حتى هما يخدموا. يعني شافوني انايا كيف صبرت، كانوا عندي وليداتي صغار هما تيشوفوا فيا، كانوا وليداتي باقيين صغار بزاف، وصبرت بزاف، وعندي راجلي وعندي المسؤولية ديال الدار وكل شيء مني كل شيء، وكل شيء تنديرو. وليداتي صغار بزاف وتنخرجهم معايا وتنخدم، وصبرت على الهضره، صبرت على بزاف ديال الحوايج، والحمد لله بقيت صابره وها وصلت الحمد لله. تصفيقات حارة عندهم هذا. برافو. رضاك يا امي راه غطاني، يا امي راه غطاني. حبيبه اللي شرفتنا اليوم في هذا اللقاء اللي جمعنا فيه كاملين، وبالفضل ديال اوريفلام هذاك الشيء علاش كنا حضرنا هنايا. انا اللي كنقول لكم خصكم تصبروا وبقاو ديما على اتصال مع القادة ديالكم، راهم ينصحوكم ويقول لكم شحال من حاجه، وما تيأسوش. ماشي واحد الشهر ما بعتش غادي نرجع، لا، ما بعتش هذا الشهر ان شاء الله غندير اكثر، ونبقى ديما نعرض العروض اللي كنشوف شي عرض يبان لي بسيط الناس البسطاء، نقول لهم هذا العرض راه الناس خذوا منه، بحال هكا تيتعرفوا الناس شوية بشويه، ماشي نبقى نخزن. كيف ما تبان لي شي فرصة نوريها للاخرين. كنرحب بكم كاملين وكنطلب الله يعاونكم كاملين، واللي شاف شي حاجة يوريها لصاحبه، ماشي يخزنها، لان اوريفلام خصكم تعاونوا. Partage. الا ما تعاونتوش ما غاديش تصلح، ان المعاونه، وفين ما مشيتو، اي بلاصة مشيتو غير معروضين، عطيو فكرة لصحاباتكم. شحال من واحد اللي مشى معروض وسجل، شحال من واحد، والتسجيل ضروري. انا كنطلب منكم كل ما سجلتو اكثر كل ما تربحوا ان شاء الله اكثر، وشكرا. برافو. ولدي عماد العريشي هو اللي راه كلشي عندي. الله يرضى عليك. الله يعاونكم كاملين. مجرد partenaire beauté معانا ما دايرة حتى niveau كبير، ماشي 6% او لا 9 او لا 12%، وجاتنا من مراكش باش تحضر معنا هنايا باش تشجع ال parrain ديالها توريا رشيد. انا غنخلي توريا رشيد هي اللي ترحب بها. السلام عليكم. تنشكر خديجة بزاف بزاف، جات من مراكش خصيصا باش تحضر معايا وجابت لي هاد البوكي ديال الورد، تنشكرها بزاف ومرد ليها في الفرح ديال وليداتها ان شاء الله. شكرا بزاف، وتنشكر كاع بنياتي كاملين اللي فرحانين ليا. غنطلع ان شاء الله، غنطلعوا كاملين القدم ان شاء الله مرة اخرى في هاد البلاصة ان شاء الله، في هاد المنصة يكونوا قاده ان شاء الله معايا. ان شاء الله. شكرا بزاف يا توريا. دابا الكلمة لباباهم اللي هو عماد، غنسدوا الكلمة توريا ديالنا. رشيد والناس بني ملال والناس اللي ديبلاصاو عندنا من برا بني ملال وجاو عندنا لهنا، مرحبا بكم كاملين. حتى حنا كنا بحالكم في الاول فاش جينا لهنايا، فاش تسجلنا في اوريفلام، le lancement catalogue الاول اللي كنحضروا ليه، كنكونوا ناس عاديين بحالكم، des partenaires beauté، كنجلسوا كنشدوا الكاتالوج، خدامين على 100 نقطة ديالتنا، ال campagne de recrutement. اقصى حلم هو تستر الناس وتربح داك الشيء اللي غادي تربح. ما كانوش احلام كثيره، ولكن الحمد لله، من بعد التخطيط اللي درنا والدراسة اللي درنا لشركة اوريفلام والقرايه اللي قرينا على اوريفلام، اكتشفنا انها واحد الشركة رائعه، شركة عالميه، وفيها شي امتيازات اللي ما كاينينش، يعني غادي تحاولوا تفكروا فيهم تتعياو ما غاديش تلقاو بحالهم. شي حوايج اللي كيبقاو معاكم في الذكريات ديالكم، يعني ولو بزاف ديال الحوايج كيدوزوا بالفلوس ولا بلا فلوس، اوريفلام كتزيد لنا شي حوايج اخرين. على سبيل المثال بحال la séminaire des directeurs اللي تكاليفيت ليها انا في 2018، هي واحد la séminaire اللي بالنسبة ليا احسن séminaire نقدر ندوز في حياتي، ولو ندوز des séminaires اخرين، لانها كان اخر voyage ليا مع بابا الله يرحمه، وجمعت فيها بزاف ديال les souvenirs ديالي معاه، بزاف ديال les photos ديالي معاه. واللي عجبني بزاف وهو انه كان جالس معايا في la séminaire، وهو يعني ديك الساعات مدام حبيبه كانت في la Tunisie، كانت directrice générale ديال تونس، هو كيبقى يقول لي شوف زوينة هاد القضيه، علاش ما تهضرش مع هذا وانت كتمشي للدار الاخرى في مولاي بوسلام؟ علاش ما تدويش مع فلان وفلان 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 وفلان؟ يعني شي حوايج كيبقاو راسخين ليك في بالك، هما اللي كيخليو داك الحب ديالك انت مع الشركه. يعني انا نقدر نمشي فين ما مشيت، ندير اللي درت، ما غاديش نتخلى على Oriflame. برافو عماد. بالنسبة للناس، المهم بالنسبة للناس تيقول لك les études، القراية هذه، انا كنت كنقرا. ملي وليت كنخدم مع ماما في Oriflame، تقريبا بديت معاها في 2014، كنت كنقرا في quatrième، يعني السنة الثالثة اعدادي، كنت اصغر مستشار في المغرب. من بعد نجحت وانا في Oriflame، وال cinquième ونجحت وانا في Oriflame، وال sixième ونجحت وكنجيب les bonnes notes، وخديت الباك وانا في Oriflame، وخديت la licence ديالي وانا في Oriflame، يعني ما اثراتش عليا. برافو. ودابا انا كنقرا la filière ديال ingénierie financière fiscale، يعني الهندسة ما شاء الله. المالية والجبائيه، وما قريتهاش غير هكا، قريتها باش appliquer ها في Ori. برافو، félicitations. donc غادي نهضروا على المسافة ديال الحصيلة. كيعجبكم تسافروا عامة؟ شنو بلد الأحلام؟ شكون اللي عنده شي بلد عزيز عليه بزاف كيتمنى يمشي ليه؟ ها؟ فين؟ شوف بنيتات الصغار بعدا ما كيحرموش راسهم من الأحلام. فين بغيتي تمشي؟ تركيا. تركيا غنمشيو ليها les managers ان شاء الله. وانتي فين بغيتي تمشي؟ اسبانيا. ها؟ فرنسا. فرنسا. ها؟ السويد ان شاء الله، ان شاء الله. السويد زوينه، السويد زوينة بزاف. هاد البلدان كلهم زوينين، فرنسا زوينه، اسبانيا زوينه، السويد زوينه، تركيا bien sûr زوينه. اي بلد، bien sûr الانسان اللي كيعجبو السفريات في اي بلاصة كيمشي لها كيكتشف. Oriflame في هاد السنة هادي حنا عندنا سفرية كما سمعتوا، ان شاء الله غادي نمشيو في شهر 9، غادي نمشيو لدبي، ودبي غنمشيو 63 واحد من المغرب اللي هما القادة اللي تاهلوا لهاد السفرية ديال دبي. ملي كنهضروا على دبي ما غنمشيوش لاي اوتيل، فغنمشيو لاوتيل Atlantis Beach. كتعرفوا داك الاوتيل اللي مبني على البحر؟ أوه. donc هذاك من احسن الاوتيلات. انا سافرت بزاف مع Oriflame، تقريبا مجموع الدول اللي شفت مع Oriflame هي 23 دوله، donc بزاف، 23 دولة اللي قدرت نسافر فيها، 23 دولة مع Oriflame. bien sûr كانوا سفريات بوحديتي، ولكن رغم انني تمشي بلدان زوينين، ولكن السفر مع Oriflame كيبقى احسن سفر. كنمشيو مع القاده، كنعيشوا واحد الحماس بوحديتو، كنمشيو لاحسن الاوقات، كنمشيو لاحسن الاماكن. انا مشيت لباريس يكون بزاف ديال المرات مع الاهل ديالي، مع الوالد ديالي والوالدة الله يرحمها، مع الزوج ديالي، مع وليداتي، ولكن نهار مشيت مع Oriflame لباريس اكتشفت باريس واحدة اخرى. اكتشفت بزاف ديال الحوايج مع Oriflame اللي ما عمرني ما شفتهم، لان vraiment Oriflame كدينا لشي بلايص اللي ما تنفكروش اننا نمشيو ليهم. donc هاد السنة ان شاء الله بدا تحدي في شهر 4، ماشي بزاف، غيبدا في شهر 4 ويسالي في شهر 3 2023. سمعتوني القاده؟ alors هاد السفرية هادي غادي تكون في البلد اللي عجباتك البنيوته هذيك راهي غادي يكون ان شاء الله في اسبانيا. اسبانيا اللي vraiment احسن بلاصه، من احسن البلدان اللي الواحد يمكن لهم يزور، وماشي غير في اسبانيا، فغتكون في مدريد وفي برشلونه. donc جوج ديال المدن، مدريد او برشلونه، مدن زوينين بزاف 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 بزاف. vraiment اللي مشى ليهم تيعاود يرجع ويعاود يرجع ويعاود يرجع وما كيقنطش فيهم، لان فيهم جوج المدن رائعة رائعه. ان شاء الله غادي يمشي اكبر عدد من المغرب. كنتمناو ان شاء الله انه القادة vraiment يخدموا باش يتاهلوا لهاد السفرية ويمشيو يزوروا هاد المدن. انا مشيت لمدريد ومشيت لبرشلونه، حق ما مشيتش مع Oriflame. متاكدة انني غنمشي مع Oriflame، غادي يكون سفر ولا في الاحلام، لان كنمشيو كيف ما قلت لكم اوتيلات فخمه، كيكون عندنا زوين بزاف. ما غنبقاو مدريد، فممكن اننا نزوروا المدن اللي قرب. Oriflame غادي تكلمنا لينا رحلات باش نمشيو نشوفوا بزاف ديال المدن. وحنا المغاربة اهم حاجة عندنا السفر. انتو شنو هي؟ برافو عليك، برافو عليك. donc ملي تنمشيو اول حاجة تنقلب لهم فين هما les malls، فين كاينين les malls اللي فيهم bien sûr. حاجة في المتناول اللي كيقدروا يمشيو يشريو، كل واحد على حساب جيبو، كل واحد شحال جايب معاه. Mais كنكونوا المول اللي كندخلوا ليه كيدير لاباس ذاك النهار، لان كيعمر جيبو مزيان. كنعقل حنا مشينا déjà لدبي وكنا جينا، وكنظن اكبر عدد ديال العبايات تباع في التاريخ ديال دبي هو ملي مشات اوريفلام داك الجهه. ماشي غير المغاربة وانما كل شيء، العرب كل شيء خواو العبايات اللي كاينين، وخواو التوابات اللي كاينين في دبي، وخواو كل ما كاين في السوق، لان السوق ما كبيرش بزاف. كنا باينين حنا الناس ديال اوريفلام vraiment كنمشيو، وملي كنمشيو لهاد السفريات ما كنكونوش غير المغرب، كنكونوا من جميع انحاء العالم، وكنكونوا كنتلاقاو المصريين كنتصاحبوا معاهم، كنتلاقاو التوانسة كنتصاحبوا معاهم، كنتلاقاو الناس ديال تركيا، واخا ما كنفهموا والو كنتفاهموا مع بعضياتنا وكنمشيو. كنتلاقاو الناس ديال افريقيا، نيجيريا، والناس ديال غانا دابا حاليا. Donc كنتلاقاو bien sûr ناس ديال من الصين، كنتلاقاو، كتشوف انه الشعوب كتلاقاو عندهم لغة وحده هي لغة اوريفلام، واخا ما كنهضروش اللغة كتلقانا مفاهمين مع بعضياتنا بالاشارة باي حاجه. كيكون واحد الجو زوين، واحد الالتحام زوين، وكنفرحوا ببعضياتنا وكنشوفوا النجاحات ديالنا الاخرين، وكنعرفوا تما عاد اللي كيسافر على برا كيشوف القوة ديال الشركة ديال اوريفلام، كيشوف شكون هي اوريفلام، لان البلايص اللي كتدينا اليوم اوريفلام ولا في الاحلام. كنتمنى كلكم تتاح لكم الفرصة ان شاء الله وانتم معنا جوج الطيارات، ثلاثة الطيارات. انا اللي تنسني الشيكات، تنخرج الفلوس، الفلوس كاينه في اوريفلام، الشيكات كاينين في اوريفلام. وكيبقى فيا الحال ملي كنشوف ان هذوك الفلوس كنحطوا واحد المقدار ديال الفلوس اللي بغينا نخلصوا لكم، بغينا نعطيوهم لكم ماشي فابور، ولكن الا خدمتو، وفي الاخر كنلقاو انه ما كنوصلوش لداكشي اللي بغينا نعطيو للناس ديال بلادنا. Donc كان كيكون عندنا مقدار ديال الفلوس، ما عمر شي واحد وصل شي niveau او لو وصل شي سفرية او لو وصل شي شيك، وبشهاده الجميع وكنقولها وانا متاكدة منها ونتحدى اي واحد وصل شي مستوى وجا عند اوريفلام وقالت له سمحوا لي ما عنديش باش نخلص. ففي وقت الكوفيد اللي كان وقفات الحركه، وقف العالم كامل وقف، اوريفلام ما وقفاتش. يقدروا les leaders ديالكم اللي حاضرين يشهدوا انه ما عمر فلوسهم ما وقفوا حتى شهر واحد. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. فبقاو كيتخلصوا، دعموا الازواج ديالهم، النساء والزوجات ديالهم، ودعموا العائلات ديالهم في الوقت اللي وقفات الحركه. اوريفلام استمرت الحمد لله بفضل القادة ديالها وبفضل الله سبحانه وتعالى، قدرنا اننا نلقاو طريقه باش نخدموا وما وقفناش وما وقفوش فلوس les leaders ديالنا، واخا ما خلصناش ناس اخرين، ولكن اول فلوس خرجوا من عند اوريفلام خرجوا القاده، لان عارفين انهم كيعيشوا عائلات، كيقريو وليداتهم، عندهم التزامات، عندهم بزاف ديال الحوايج اللي كيديروهم باوريفلام، ما نقدروش نجيو نقولوا لهم سمحوا لنا ما نقدروش نخلصوكم. خلصنا كل القادة الحمد لله، وقدرنا اننا نستمروا بقوة ونضنا من الكوفيد الحمد لله اقوى من اللي كنا. ودائما اوريفلام رقم واحد في البيع المباشر في المغرب، رقم واحد في البيع ديال الروايح في المغرب، رقم 3 في البيع ديال العناية بالبشره، ورقم 4 في البيع، 3 في البيع ديال المكياج في المغرب عامه. بان جمع كاع الشركات اللي كاينين حنا في المراتب الاولى في المغرب والحمد لله، وغادي نستمروا. Donc شكرا لكم بزاف الاستماع وشكرا لكم.